अला मोहम्मद व आल मोहम्मद वजल फरजाहम। आज शब शहादत है हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की 40 दिन की रिवायत के मुताबिक जो है आज शब शहादत है हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की। और इस टाइम हरम अमीर कायनात अलैहिस्सलाम में अरब का मशहूर नूर ख़ान मोहम्मद अल जिनामी वो नुआ पढ़ रहा है। आओ सब आपको अस्सलाम من النار الزهرة تنجيها يا الغايب أكثر شكوتها مني شكوا بمصيبتها مني شكوا بمصيبتها سعيد الصافي الرميثي يا الغايب أكثر شكوتها باكر شيعتها خلتم الأعلى من النار الزهرة تنجيها انهض يا الغايب صفيها باسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم يا الله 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 يا مجيب دعوة المضطرين يا الله يا أرحم الراحمين يا الله يا أسمع السامعين يا الله يا أبصر الناظرين يا الله بمصيبة الزهراء يا رب اقض حوائجنا وحوائج الحاجين لا سيما زوار قبر مولى أمير المؤمنين يا الله اللهم اقض حوائج المحتاجين جميعا شيعة أمير المؤمنين أينما كانوا يا الله اقض حوائجهم جميعا يا الله اللهم شافي مرضانا يا الله على الخصوص أحبتنا خدام الحسين ابعد عنهم الأذى والسوء يا رب أنتم أيضا بالدعاء فدوى روح الكون ما أنساكم بالدعاء. اللهم من كان في مجلسنا هذا وفي هذا المشهد المعظم مريض أو عنده مريض يا رب بالزهراء شافي جميع مرضانا يا الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا الله. اللهم ثبتنا على ولاية مولانا أمير المؤمنين يا الله. اللهم لا تفرق بيننا أهل البيت طرفة عين أبدا يا الله. أرج إمام زماننا يا الله. اللهم عجل فرج إمام زماننا يا الله. اللهم عجل فرج إمام زماننا يا الله. اللهم انصرنا على أعدائنا يا الله يا الله. الله
اللهم اجعلنا من خدام مولانا صاحب العصر والزمان يا الله. اللهم بالزهراء يا رب اجعلنا من المستشهدين بين يديه يا الله، بصوت واحد بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. مأجورين جميعا إخواني أحبائي خدمة الزهراء. المجلس إن شاء الله مستمر إلى الغد إن شاء الله، أيضا نكون في خدمتكم. الله